لا إله إلا الله المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا. صدق من حسبنا به كفيلا، صدق من اتخذناه وكيلا، صدق الهادي إليه سبيلا، صدق الله ومن أصدق من الله قيلا، صدق الله ومن أحسن من الله حديثا. خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب، وبهرت آياته أولي الألباب، غافر الذنب قابل الثوب شديد العقاب ذو الطول، لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه متاب. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجزيلة، حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك. الحمد لله على التمام، الحمد لله الذي أعاننا على القيام، الحمد لله الذي شرفنا على القيام، الحمد لله الذي يطعم ولا يطعم، من علينا فهدانا وأطعمنا وأسقانا وكل بلاء حسن أبلانا. الحمد لله غير مودع ولا مكافأ ولا مكفور ولا مستغنى عنه. اللهم لك الحمد، شفيت سقيمنا وربيت صغيرنا ورددت خائبنا. الحمد لله مثل ما نقول وخيرا مما نقول. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كثير النعم واسع العطايا، خفي اللطف كريم المن عظيم الصفح. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، وما شكرناك حق شكرك، وما قدرناك حق قدرك، ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين، ولما ألزم وأوجب غير جاحدين. والحمد لله رب العالمين.